اذا العجين اللي درتو بالروح ديال الفاني ودرتو بقشور ديال اللوز، غادي نخدم بهاد المرشم حتى هو راه ثنائي مزدوج. دابا هاد المراشم تبارك الله راهم متوفرين، راه كل نهار تيخرج الجديد. والتقي معكم في النهايه ان شاء الله باش تشوفوا الفينيسيون. اذا كنكمل العجين ديالي اللي درت فيه قشور ديال اللوز والروح ديال الفاني، وغادي ندير هذا المقطع هذا، غادي ندير دابا غير هذا الشكل اللي هو مستطيل. انا كنحاول نوريكم الشكل كلشي، ومن بعد غادي نوريكم الفينيسيون، عاد غادي نوريكم البلاطوات. اذا الشكل الاخر غادي ندير هاد الجيمات اللي مازال غادي نفينيهم بالشوفان كاراميليزي ولي فخوي كونفي. اذا غادي نكمل معكم احبائي، غادي ندير هاد الشكل هذا اللي حتى هو مزدوج. دائما القطعه هي اذا غادي البقيه ديال العجينه اللي بقات ليا نخرج من هذا الشكل اللي هو كاري، حتى هو غادي نفينيه بالشكلاط. غنوريكم شكل ديال الموتيف فاش غادي نفينيه كي داير. اذا غادي نكمل معكم احبائي، غادي ندير هذا الشكل هذا اللي حتى هو مزدوج. دائما القطعه هي اذا كنكمل دائما العجينه اللي بقات ليا ديال الصابري اللي بقشور ديال اللوز والفاني. اذا غادي ندير هذا الشكل اخر حتى هو مزدوج، تيكون المنيضر ديالو غزال. ملي نبغي نفينيه ان شاء الله غادي نوريكم الطريقه ديالو. اذا العجينه ديال الصابلي اللي درت فيها الروح ديال القهوه غادي نخدم بهاد القطعه هادي حتى هي غنفينيها بواحد الموتيف ديال الشوكولات، غادي نوريكم من بعد، غادي نوريه لكم. دائما انا كنعتذر حيت كنزرب لانني مبغيتش الفيديو يطول بزاف، مع هاد لي كوموند جاتني مزربله، قلت ما نفوتش الفرصه وندير معكم فيديو. اذا غادي نكمل مازال العجينه ديالتي اللي بالروح د القهوه، هاد المره بهاد القطعه ديال داك القليب اللي هو مائل. غادي نكمل العجينه اللي درتها بالروح ديال القهوه، غادي نخدم بهاد المرشم هذا. هذا حتى هو راه مزدوج، ونلتقي معكم في الفينيسيون ان شاء الله. اذا غنكمل دائما بالعجينه ديال القهوه، غادي نخدم بهاد القطعه هادي حتى هي راه عندها الموتيف ديالها، غادي نديرها بشكل ديال الشوكولات منمر. اذا هاد الدائره راه كبيره شويه على ديك اللي كنت درت بالعجينه ديال السيترون، غنبقى هكذا تنكمل، ومنين غادي يطيبوا ان شاء الله غادي نوريكم الموتيف باش غنخدم. اذا بالنسبه للتعليكه اللي انا كنخدم بها واللي كنلصق بها لي صابلي، عندي اول وحده هي هذه، كندير ناباج والكليكو زيد فيها شويه، كندير ليهم الروح ديال الفرomboise. هنا درت الروح ديال البيستاش
الروح ديال الحامض والروح ديال القهوه. وهذا راني درت الشوكولاط ابيض ولا كونفيتور ديال الليمون وزدت ليه الناباج مع الكليكوز. غادي نفيني باللوز يفيلي او كاوكاو يفيلي. هنا انا عندي كاوكاو يفيلي، كاوكاو كونكاسي، والكوك اللي حمرت، الشوفان كراميليزي، ولي فخوي كونفي. حتى هما نوريكم الطريقه باش غنفيني صابلي ديالي. هاد لي بيبيت حتى هما ديال لي شوكولا. هاد العقيق اورجونتين وبيض والناباج والكليكوز خلطتهم باش نقدر نفيني الواجهه. اذا هاد الصابلي اللي درتو بهذا الشكل غادي ندهنو بالناباج والكليكوز والروح ديال بيستاش. غادي ندهن الحاشيه ديال الفوق ديال صابلي بشويه ديال الناباج والكليكوز، وغندوزو في الكوك. ونحطو بهذه الطريقه. اذا نعاود معكم، غادي ندهنو في الناباج والكليكوز، ندوزو في الكوك. اذا هذا الموديل اللي درتو مستطيل غادي ندوزو الشوكولات ابيض، غادي نثبت فيه 4 كركعه. ديجا انا خدمتهم وغنفيني بخطوط الشوكولات الاسود. اذا غادي ندوز خطوط الشوكولات الاسود بهذه الطريقه. اذا درت المقطيره ديالتي كتسخن، حطيت فيها الشوفان والسنيده والزبده والفانيليا اللي خلط، كنحرك شويه بشويه حتى يولي ليا كراميليزي. اذا هاد النجيمات دهنتهم بالناباج والكليكوز وكندير لهم حويبات ديال الشوكولات، وغادي ندوزهم الشوفان كراميليزي. اذا نفس الشيء تيكون ذوبت الشوكولات ديالي الابيض وكنديرو في هاد القريعه وكنخدم به هاد الخطوط مائله باش كيعطي هاد المنيضير. نبدلو الشكل ديال اللوزيفيلين ديال الكاوكاو ديال الكوك. اذا صابلي ديالي اللي كنت فينيتو اللي وريتكم ديك الساعه، دوك التقيبات الوسط خلطت لي فخوي كونفي مع شويه د الناباج والكليكو شويه د اللوزيفيلين ودرته بهذه الطريقه ورشيت عليه لي بيرل ذهبيه. اذا هذا الشكل اللي درتو كنضرب ديك القطعه المزدوجه، درت ليه الناباج والكليكو
كليكوز تاع اللي كدير الناباج والكليكوز والحمض، وغادي نثبت يعني هاد الشكل باش يجي المنظر ديالو بحال هكا. اذا صابلي اللي درتو كاري غادي نخدم بهذا الموتيف، غادي نفينيه به. غنكون الشوكولاط ديجا دايب في بان ماري، كنخدم به بهذه الطريقه كيجيني ساهل. بغيت نوجد كاع لي موتيف باش نلتقيو ان شاء الله في الفينيسيون. سمحوا لي على السرعه، كي قلت لكم انا يد وحده اليوم، المساعده ديالتي راه مسافره العيد هادي. وعشر مبروكه للجميع متتبعين والمغاربه والمسلمين في انحاء العالم. اذا هادو اللي هما كاري غنفينيهم بهاد لي موتيف كاري بعد ما دهنت ليهم الناباج والكليكوز والروح ديال القهوه. غنبقى هكا تنكملهم وغندير لهم لي بيرل اورجونتي. اذا صابلي اللي درتو اوفال بالروح ديال القهوه غادي نفينيه في الموتيف ديال الشوكولات بهذا الشكل. غيكون الشوكولات ديجا داب عندي في البان ماغي، وغادي نعمر السبيرال اولا الموتيف بهذه الطريقه. اذا هاد الصابلي حتى هو درت ليه تعليكه ديال الروح ديال القهوه. نفينيه هاد الموتيف غادي ندير حبيبات ديال البيض. اذا هذا الشكل اللي درتو على شكل دمعه غادي نلصقو الشوكولات وندوز ليه الشوكولات على الجناب وندوزو في كاوكاو هاش. اذا بالنسبه لهاد الصابلي اللي هو نكهه القهوه هو راه كبير شويه على داك اللي كنت درت مدور. غادي نخدم بهذا الموتيف اللي هو بومبي. سمحوا لي لانني يد وحده كايناش يد المساعده. المساعده ديالي مسافره. اذا غادي ندوز الشتاء مزيان. ندوز الشتاء بهذه الطريقه لان من بعد غادي ندير الشوكولاط الابيض.
كنبقى غنكمل بهذه الطريقه حتى كنتفاليهم كاملين. اذا منين كندوز الشوكولات الابيض غادي نفيني بالشوكولات كحل هكا باش يعطيني شكل منمر. اذا غنبقى هكا تنفينيهم كاملهم ونلتقي معكم ان شاء الله. اذا هاد الصابلي اللي عجنتو بروح القهوه غادي ندير ليه التعليكه ديال الناباج والكليكوز والقهوه، وغادا نحط فيه هاد لي موتيف ديال الشوكولا اللي درتهم بهذه الطريقه. ها المنظر كي كيجي. غادي نحط فيهم حبيبات ديال الشوكولات ونبقى هكا تنكملهم، وغادي نوريكم المنظر في الاخر ان شاء الله. كنعاود نكرر لكم الاعتذار لانني كي قلت لكم حلوه الشكلات اصلا كتحتاج يد المساعده، انا يد بوحديتي. اعتذر. اذا صابلي تاع القلب غادي نغطسو في الشوكولات الابيض اللي ذوبتو في البان ماري، ونحطو على سطح العمل باش نكمل ليه فينيسيون. كندير الشوكولات نقيطات وكنزوقو بالشكل اللي بغيت حسب الاختيار. كناخذ الكيردو وكنبدا نلعب به باش نعطيه شكل مغاير لهاد الاشكال اللي تيكونوا معتادين. نبقى هكا تنكمل. خصني الا غادي ندير هاد الزواق ما نخليش الشوكولات الابيض حتى ينشف ليا، لانه ما غادي يعطيني الشكل اللي انا بغيتو